هذا البحر لي ما يستحق، هذا الهواء الرطب لي، هذا الرصيف وما عليه من خطايا وسائل المنوي لي، ومحطة الباص القديمة لي، ولي شبحي وصاحبه، وآنية النحاس، وآية الكرسي، والمفتاح لي، والباب والحراس والأجراس لي، لي حذوة الفرس التي طارت عن الأسوار لي، ما كان لي، وقصاصة الورق التي انتزعت من الإنجيل لي، والملح من أثر الدموع على جدار البيت لي، واسمي وإن أخطأت لفظ اسمي بخمسة أحرف أفقية التكوين لي، ميم المتيم والميتم والمتمم ما مضى، حاء الحديقة والحبيبة حيرتان وحسرتان، ميم المغامر والمعد المستعد لموته الموعود منفيا مريض المشتهى، واو الوداع الوردة الوسطى، ولاء للولادة أينما وجدت ووعد الوالدين، دال الدليل الدرب دمعة دارة درست، ودوري يدللني ويدميني، وهذا الاسم وهذا لي، الاسم لي ولأصدقائي أينما كانوا، ولي جسدي المؤقت حاضرا أم غائبا، متران من هذا التراب سيكفيان الآن، لي متر وخمس وسبعين سنتيمترا، والباقي لزهر فوضوي اللون يشربني على مهل، ولي ما كان لي أمس وما سيكون لي، غدي البعيد وعودة الروح الشريد، كأن شيئا لم يكن وكأن شيئا لم يكن، جرح طفيف في ذراع الحاضر العبثي، والتاريخ يسخر من ضحاياه ومن أبطاله، يلقي عليهم نظرة ويمر، هذا البحر لي، هذا الهواء الرطب لي، واسمي وإن أخطأت لفظ اسمي على التابوت لي، أما أنا وقد امتلأت بكل أسباب الغياب فلست لي، أنا لست لي. على هذه الأرض ما يستحق الحياة، على هذه الأرض ما يستحق الحياة، تردد إبريل، رائحة الخبز في الفجر، تعويذة امرأة للرجال، كتابات أسخيلوس، أول الحب، عشب على حجر، أمهات يقفن على خيط ناي، وخوف الغزاة من الذكريات. ما زلنا هنا نبني من الأنقاض أبراج حمام قمرية، نعرف الماضي ولا نمضي ولا نقضي ليالي الصيف بحثا عن فروسيات أمس الذهبية، نحن من نحن ولا نسأل من نحن، فما زلنا هنا نرتق ثوب الأزلية، نحن أبناء الهواء الساخن البارد والماء، وأبناء الثرى والنار والضوء وأرض النزوات البشرية، ولنا نصف حياة ولنا نصف ممات، ومشاريع خلود وهوية، وطنيون كما الزيتون، لكننا مللنا صورة النرجس في ماء الأغاني الوطنية، عاطفيون
بلا قصد، غنائيون عن قصد، ولكننا نسينا كلمات الأغنيات العاطفية. ها هنا في صحبة المعنى تمردنا على الشكل وغيرنا ختام المسرحية. نحن في الفصل الإضافي طبيعيون عاديون، لا نحتكر الله ولا دمع الضحية. نحن ما زلنا هنا ولنا أحلامنا الكبرى، كأن نستدرج الذئب إلى العزف على الجيتار. ولنا أحلامنا الصغرى، كأن نصحو من النوم معافين من الخيبة. لم نحلم بأشياء عظيمة، نحن أحياء وباقون وللحلم بقية. هاهنا فيما تبقى من كلام الله فوق الصخر نتلو كلمات الشكر في الليل وفي الفجر. فقد يسمعنا الغيب ويوحي لفتى منا سطر من نشيد الأبدية. ولكني أقول وكل ما في الأمر أني لا أصدق غير حدسي. لم أزل حيا، لا قطار هناك، لا أحد سينتظر القطار. بلادنا قلب الخريطة، قلبها المثقوب مثل القرش في سوق الحديد. وآخر الركاب من إحدى جهات الشام حتى مصر لم يرجع ليدفع أجرة القناص عن عمل إضافي. لم يرجع ولم يحمل شهادة موته وحياته معه لكي يتبين الفقهاء في علم القيامة أين موقعه من الفردوس. كم كنا ملائكة وحمقى حين صدقنا الخيول. أني لا أصدق غير حدس، لا أراك، أرى مكاني كله حولي، أراني في مكاني بكل أعضائي وأسمائي، أرى الشجر النخيل ينقح الفصحى من الأخطاء في لغتي. هل مر بي شبحي ولوح من بعيد واختفى؟ للحقيقة هاهنا وجه وحيد واحد. لا أراك، أرى عادات زهر اللوز في تدريب أغنيتي على فرح فجائي. أرى أثري وأتبعه، أرى ظلي وأرفعه من الوادي بملقة شعر كنعانية ثكلى. أرى ما لا يرى من جاذبية ما يسيل من الجمال الكامل المتكامل الكلي في أبد التلال. ولا أرى قناصتي.